انت شكون باش راك تضرب معايا هكا؟ تي بيبا تي هاي déjà حبس الكاميرا هاي وش hop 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 هذه ثاني حبسها حبس. اسمع اسمع انتوما شكون انتوما؟ قولي. أنايا ancien marin يعرفني الشينوي والجابوني. ancien مكواني جابد روحو منحول منزول منظور، نمشي الزور والزور ونغني قطة صغيرة تلعب في سكالي تمشي وتعرض في الذراري خرجت يما بالبالي عرباوين عرباوين. إيو عباك شغل خدمت لي دوكا على بالك. آيا طفي كلش، حبس عليا كلش، هاي آيا حبس. أنا je suis libre، نضبح نغني نشطح نستخبر، ما كاينش يدخل روحو فيا، لاباس هكايا. ايوا انا راه problème فيا، انا راهو هما يقدو بكري، وانا رانا في السبيطار، رانا يقدو على 8. انا انسان زهواني، نحب نغني ونحب نستخبر. وجاي كاينه حاجة نطلب من السلطات يا خويا يديروا لنا الضو في العمر. هذاك النهار راني جاي مرشخ، جاي من الصور للزور ونغني، حاسبني بربي غير خبرت راسي في ال poteau، غير عن بالي زارتني نموت. ضربت 4 ساعة وانا نوض. شو خوك يعطيك الطالع، الدنيا ماشي كل يوم، الناس كاع غدارة، الكذب والتنوفيق في كل دارة. الشيع يا شيح والشيع فيه المرورة، اللي ظنيتو حبيبي وصديق جاتني منه ضرورة. كان ولا ما كان، هذه كان ولا ما كان. اسمع هذا الاستخبار، اسمع. جرحت من مراكش وبالحلو خذيت دواني. او راح شوف، انا بكري كنت نغني، انا كنت طارجي بكري مع الباجي الله يرحمه. انا بلا العرس بلا بيا ما يقلاش. انا déjà قالت لي المراة تاعي، قالت لي روح زيد تزوج وروح عليا برك، ايا pour départ. قلت لها يا منا الفوق واحد ربي يسهل عليه. هكا قال لك ناس بكري جديد حبوه قديم لا تفرط فيه. كاين ولا ما كان؟ او هذيك problème هي. انا كنت داخل سمعت 3 تاع الصباح، كملنا العرس اخوك تاع تنتانا ماشي، قال فهمني 3 تاع الصباح ندقدق ندقدق ما كاش، الصوني ما كاش. حاسبني بربي والله غير راقد في النشاف كي كلب، حاجاك وحاجه قدرك، ملوي هاك على النشاف، هاك ملوي كي المحنشه. ايا كي طلعت كوشيت صغلاي حلت لي الباب، ايا حلت الباب قلت لها انت دوكا تدخلي انت. ايا انايا شغل طلعت معايا ancien boxeur، عندي انايا gauche elle est très très forte، وقلع شبخ بخ بخ كروشي بخ بخ، وعمي معمر يعيط allez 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 allez، ونبدا allez l'hiver allez، ونبدا كذا هبط هكا. انا ancien boxeur، انا ما تغلطش. انا قلت لها اي بالك هي حلي عينك. هذاك يسمى كان خارج يرمي زبل هاجاكم عاد 3 تاع الصباح. قلت له راهو جاز الكاميو على 12، اتنقاو يا عباد الله. دوك انا يا الزبل هذا ما يحبس يا خويا، كل واحد يحكم بحكامه. قال لي كاين على 3 تاع الصباح يجوز الكاميو، قلت له على ولا راك في la gare هنايا. ايا زاد معايا شي كلمات شوية، ايا قلت له شوف كنت نعطيك، كنت نجبد عليه بالكوشيه. هو وشني خشين شوية وعرض شتو زوج، انا خفت يتحموا فيا ولا. ايا قلت له روح انا للبليس، ايا روح، ايا قلع، ايا يمشي، ايا طلق راسو. ايا ومن بعد كي راح خدمت لي هنايا، رحت للطونوبيل شفتها تغزر فيا من البعيد، رحت ليها الطونوبيل تاعو هي تغزر فيا وانا نغزر فيها. قلت لها اكي تغزي فيا هنايا، هي تغزر فيا. قلت له شوف، ايا نزير يدي هكذايا ونعطيها بالدبزه هكذا، كسرت له pare-brise. ايه رايح للحبس. ايا خلاص normal، كي تقول رايح قولي نروح وكيف كي نروح معاك للحبس normal. عييت على بالك، حبيت نروح نرقد وراي الجيلونه. هذه l'émission وين تجوز هذه l'émission. إيه حبيبي يشوفونا كاع حبابنا وجيراننا. إيه.